ومقتتليكم ومطارديكم ومقترديكم تاريخ عز وشموخ، لم تهنوا يوما ولم تهنوا ما دمتم مؤمنين بوعد الله، صادقين مع الله، محتسبين امركم عند الله، متوكلين على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ان الله بالغ امره. ايها الاحبه، يا من شاركتم اليوم في هذه التظاهره المركزيه في عاصمه الثوره وفاتحه النصر ستره، نقبل جباهكم الشامخه ونقبل التراب الذي تسيرون عليه، فانتم بحق نعم الصامدون ونعم السابقون ونعم المرابطون، ولن ترهبكم اله القمع والارهاب ولن تفك من عبدكم شيئا، فانتم اليوم وبعد 7 سنوات من عمر ثورتنا المهيبه لم تتغادروا ولم تخضعوا ولم تركنوا الى هذا النظام الفاسد المجرم، نظام ال خليفه الدموي الفاقد للشرعيه الشعبيه والدستوريه.